السلام عليكم، انا منار الجملي من مركز النور، مستفيدة تما. هذه دابا طالعه في عام وزيادة وهما مدمرين لنا المركز. عرفتي جا الاول، الرئيس الاول دا الفلوس ديال الميزانية ومشى وخرج علينا، وجات الرئيسة الثانية شنو دارت؟ قالت لك لو غادي دير لنا مشاريع 6 المليون ومشاريع ديال هادشي هذا، ما داروا لنا حتى شي حاجة. انا دابا تنطلب هذا الطلب هذا من صاحب جلاله اللي الله ينصرو، سيدنا الله ينصرو، انا تنطلب منه هذا الطلب هذا باش يجي ويدير لنا حل. انا ربي الحبيب اللي بغينا هذا الشيء هذا يتحل وهذا الشيء هذا يصاوب، لان سيدنا هو اللي كيرحمنا، هو اللي كيدير حامي الشعب ديالو. بغينا حتى هو يحمينا من هاد كروش اليهود اللي تيجيو يديونا رزقنا. انا بغيت نقول لكم عاوتاني جاونا شي ديبويات ديال الحوايج، وجاونا بزاف ديال، وجاتنا رموك ديال الدواء اللي جا. حنا كنشربوا الدواء، انا عندي مرض صهر épilepsie، فين ما مشيت كنطيح ب la crise، ولا قطعت الدواء كنموت كاع في مرة، كنوصل للموت وكنولي نعيش. اللهم لك الحمد. جات الحوايج كتجي، كيجيبوا لنا الحوايج باش نختاروهم، حنا اللي مرضى وحنا اللي خصنا نختاروا الحوايج. لا، كتعطي هي لحبابها ولصحابها ولداك الشيء ديالها، كتقول لهم اختاروا الحوايج المزيانين. انا غير في العيد الكبير خرجت كنبكي، علاش اختاريت جاكيطه زوينة عجبتني، حيداتها لي وعطاتها لبنت خوها باش هي تلبسها، وانايا قالت لي لا سيري انت حتى عاد غتعزلي. وتقهرت ومي شافتها الوزيرة عاد قالت لها لا هذيك هي المستفيده اللي خصها تستافد، جلست تلحلح لها بالهضره وتتهضر نساتها، وذبحت لنا 5 الحواله. وشنو داروا؟ وعطاونا وجابوا لنا داكشي المعاونه ديال الزيت والسكر وهذا، وتصوروهم بالتلفازه وصوروا داكشي بان غيعطيوه لنا. هي مشات التلفازه ومشات الوزيرة ومشى كلشي. شنو اقسم لكم بالله راه ما تنخافش انا من حتى واحد، كنخاف من ربي وما نديرش حاجة سيئه مع الله سبحانه وتعالى. عطاتنا كيلو ديال البصاره وكيلو د الفينو قسما بالله. وفاش جيت للدار قالت لي ماما واش انت كتاكلي هادشي اللي جايباه لي؟ هذا بنتي كتاكليه. ورداتو. وخمسة الحواله شنو درنا منهم؟ قطيب ديال شي بولفاف ديال الشحمه اللي عطاتو لكل واحد فينا، ودات لنا رزقنا، وحسبي الله ونعم الوكيل في هذا الشيء كله هذا. والله ينصر سيدنا، وحنا بغينا هكا نطلبوا الاغاثة منه باش يجي يدير لنا الحلول لهذا الشيء هذا. كل مرة تيقول لك لو درنا جمعيات ودرنا هذا، راه تيكذبوا. والجمعيات هذه ديالنا المركز النور جات خدات الفلوس من عند واحد من هذاك ديال التعاون الوطني وداكشي ديال المعاونات. انا ما تعرفش نهضر شو مزيان داكشي ديال المعاونات. قالت لك غادي تصلح لنا المركز وغادي شنو تزين الدنيا وغادي تعطينا معاونة اننا كل واحد غادير له مشروع. صبغات الحيوط وخرجت ما دارت حتى شي حاجة. والفلوس فين دارتها؟ وحسبي الله ونعم الوكيل فيها. انا ما نرجم لي وتنهضر معاكم، وعارفه سيدنا ما كيخليناش بلاش، والله ينصرو.